السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا واحدة جديدة، واحدة سهلة جدا وبسيطة ومكونة بس من 3 سطور، لكن نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا. الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين هي واحدة من الوحدات المفرغة شوية، يعني نقدر نعملها في الملابس. لو هتعملي منها ملابس تعملي منها شال مستطيل يكون ربيعي أو صيفي، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها كارديجان، يعني جميلة جدا ومميزة وسهلة قوي قوي قوي. وكل الحكاية هي 3 سطور، وهنشرح كمان طريقة تشبيكها. طيب لو هنعمل منها مفروشات نقدر نعمل منها ايه؟ تقدري تعملي منها مفرش لترابيزة الانتريه او للصالون، تقدري تعملي منها مفرش للسفرة، تقدري تعملي منها مفرش للسرير او بطانية بيبي مع تركيب البطانة بتاعتها، لان هي طبعا زي ما احنا شايفين مفرغة. بس انا مفضلش انك تعملي بيها بطانية بيبي، في ناس بيعملوها بصراحة، بس انا مفضلش لان هي مفرغة زي ما احنا شايفين، ومش هتكون حاجة كده بتدفي وحلوة. واحنا ما بنعملش بطاطين البيبي غير في الصيف. الوحدة بتاعتي نقدر نشتغلها بلون واحد او باكتر من لون، يعني انا اشتغلت بلونين بس. الوحدة نفسها ممكن تشتغلي السطر الاول بلون وبقية السطور اللي هي رقم 2 و3 بلون تاني، لكن حبيت ان احنا نشكل مع بعض. يعني ممكن تستخدمي فيها كمان ايه؟ بقايا الخيوط، لان الوحدة زي ما احنا شايفين هي مش كبيرة ولا حاجة. وزي ما قلنا مع بعض تقدري تعملي منها شال مستطيل، تقدري تعملي منها بلوزة او كارديجان، وكمان المفروشات اللي انت حباها، وممكن تدخليها كمان في الشنط. اتمنى ان الوحده بتاعتي النهارده تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. هستخدم معاكم النهارده خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، لكن طبعا لو هتعمليها صيفي او ربيعي هتستخدمي الخيوط القطن. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بجيب الخيط بتاعي، بسيب منه مسافه والفه حلقه على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل بلف الخيط وبخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هرتفع 8 سلسلة، عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب ال7 سلاسل الأخيرة وهروح لأول سلسلة اشتغلتها في الحلقة الأمامية في الفرونت لوب. بدخل وبلف الخيط وبخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. شغلي كله داخل الوحدة بتاعتنا هيكون بغرزة العمود بلفة. طيب احنا عشان نرتفع لغرزة العمود بلفة برتفع قد ايه؟ 3 سلاسل، وبعتبرهم اول عمود موجود عندي في السطر الاول او في المجموعة الاولى. طيب السطر الاول بتاعي بيكون مكون من ايه؟ من 24 غرزة عمود بلفة. اولهم بيكونوا 3 سلاسل الارتفاع كده. 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفة. هبتدي اعد بقى من بعد منه رقم 2 ولغاية ما اوصل للعمود رقم 24. طيب بسرعة كده على السريع ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه. بيكون معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده ده العمود رقم 2 3 4، وبكمل لغاية ما بوصل 24 غرزة عمود. هكمل وارجع كده بعد ما خلصت العدد بتاعي، ونبتدي نعد مع بعض. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. هي تالت سلسلة ارتفاع معي. هروح لتالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها واسحب الخيط واخرج منها من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي هو نفس العدد ب23 غرزة عمود بلفة، يعني برتفع فوق الثلاث سلاسل ارتفاع 3 زيهم. 1 2 3، وهروح للفراغ رقم 2 بدخل تحت حرف الفي وبشتغل عمود بلفة زيه، وفوق كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود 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 لغاية ما بلف الدوران بتاعي كله. وفي النهاية بردك بيكون معايا 24 غرزة عمود بلفة بنفس العدد، لا تزايد ولا تناقص. بكمل بقى العدد بتاعي كده. عندي 1 2 3 4 5 6 7، وهكمل لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي بنفس العدد معايا في ثالث سلسلة ارتفاع.
بدخل وبسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي طبعا احنا لو كملنا على الشكل ده تبصوا تلاقوا ايه الجزء الدائري دوت قلب لطاقية، ومش هينفع لان لازم في كل سطر بنعمل تزايد. لكن احنا ما عملناش ليه تزايد في السطر اللي فات؟ لان الوحدة بتاعتي تركيبتها زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي هو السطر الاخير، وهو السطر اللي بشبك فيه الوحدات كلها مع بعضها، وبيكون عندي زي ما احنا شايفين فيه فراغات كتير. فالشغل بتاعي ببتدي اعمل تزايد على بعض الغرز، وفي بعض الغرز طبعا ايه في غرزة بسيبها ما بين كل زاوية والتانية، فبتديني الاتساع دوت، فمش محتاجين ان احنا نعمل ايه تزايد في السطر اللي فات. برتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو هشتغل تاني كمان عمود بلفة، يعني بعمل انكريز فوق 5 من الغرز اللي احنا طبعا الاولى اللي بنشتغلها دي اول واحدة انا اشتغلت فوقيها 3 سلاسل واعتبرتها عمود. هدخل تاني في نفس الفراغ واشتغل كمان عمود بلفة، ده اول فراغ من الخمسة كده 1. هروح للغرزة اللي بعدها، بدخل تحت حرف الفي يكون عندي ضلعين على الإبرة واشتغل 1 عمود تاني في نفس الفراغ 2، يعني بعمل انكريز بعمل تزايد. دي رقم 3. الفراغ اللي بشتغل فيه فين يا بنات؟ هو الفراغ الصغير دوت اللي بيكون تحت الضلعين. بشتغل عمودين كده 1 2 كده فراغ 2 3 اللي جاي رقم 4 بشتغل فوقيه مرتين 1 2 رقم 5 عمودين 1 2. اصبح انا اشتغلت 10 عمود بلفة على 5 اعمدة من اللي كانوا عندي تحت. في المرحلة دي هبتدي بقى اعمل ايه؟ هعمل الزاوية مكونة من 11 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد كده بلف الخيط. العمود اللي جاي دوت مش هشتغل فيه، هتجاهله وهدخل في اللي بعده واشتغل 2 عمود بلفة كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2. الفراغ اللي بعده 1 تاني في نفس الفراغ 2 رقم 3 1 تاني 2 رقم 4 1 2. بعد كده اشتغلنا 1 2 3 4. رقم 5 كمان بنشتغل على 5 فراغات كل فراغ فيهم 2 عمود بلفة. بعد ما بخلص ال5 فراغات باخد 11 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب احنا دلوقتي المفروض ان احنا وصلنا للمكان اللي انا ايه عايزة اشبك فيه. انا كده خلاص المفروض المربع بتاعي ده يكون هنا. انا اشتغلت المكان ده اهو بالشكل ده. اشتغلت هنا، ده احنا كده المفروض ان احنا نشبك، يعني نعتبر ان احنا اشتغلنا الزاوية اللي تحت دي. طيب عشان انا هشبك هنا دلوقتي يبقى المفروض ارجع في السلاسل دي. هرجع 1 2، احنا نرجع السلاسل كلها ونشتغلها مع بعض واحدة واحدة عشان نبقى فاهمين. لو انا طبعا بشتغل اول وحدة كلها كاملة زي ما انا اشتغلت كده لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع عندنا هنا في المكان ده. لكن انا خلاص مفروض ان انا بشبك. يعني بصوا انا اشتغلت معاكم وافتكرت ان احنا ايه لسه مش هنشبك دلوقتي، لا احنا هنشبك خلاص في الزاويتين اللي جايين وكمان التالتة اللي جاية اللي بعدها. طيب هنشتغل ازاي؟ انا دلوقتي كنت برتفع كام سلسلة؟ 11. هرتفع 5 بس منهم 1 2 3 4 5. هسحب الخيط بتاعي لفوق بالشكل ده. المكان المفروض ان انا هشبك فيه هي الزاوية دي زي ما احنا ايه مرتبينها بالشكل ده. هرفع بقى الزاوية التانية. وش الشغل عندي اهو، ده المكان اللي هشبك فيه. بعد 1 2 3 4 5 وفي رقم 6 اللي هي في المنتصف، وهلاقي من هنا كمان 5 على فكرة. هدخل بالشكل ده وبسحب ايه بخلي الوحدة طبعا اللي بشتغلها هي بتكون من على الشمال كده على اليسار. هسحب الوحدة دي الحلقة دي
من تحت السلسلة اللي انا دخلت فيها اللي هي رقم 6 بالشكل ده، وارجع ارتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح اكمل. انا عندي الوحدة دي زي ما احنا شايفين. طيب علشان اكمل الوحدة بتاعتي دي كمان، المفروض ان انا بشبك في الزوايا وبشبك في العمودين اللي في المنتصف ما بين كل وحدة والتانية. يعني انا عندي هنا 10 صح، انا عندي هنا اول 2 كده، 1 2 دي اول غرزة، 1 2 تاني غرزة، ومن هنا 1 2 1 2، يعني 4 من هنا و4 من هنا، هيكونوا كام؟ 8. الاتنين اللي في المنتصف هشبك فيهم، وطبعا الاتنين اللي في المنتصف هنلاقيه فوق التالت اللي هو العمود التالت اللي انا بشتغله من الخمسة اللي تحت زي ما احنا شايفين. بشبك فيهم وهنشوف دلوقتي ازاي. يعني هشتغل اول 4 اعمدة اللي هم اول فراغين طبعا هيقابلوني، بس عشان اروح اشتغل احنا بنسيب ما بين كل 10 عمود بنسيب العمود اللي بعده، العمود اللي تحت ده بسيبه، وهروح للي بعده اشتغل اول واحد من الخمسة، 1، وتاني مرة 2 في اول عمود من الخمسة اللي تحت، العمود رقم 2 من تحت هشتغل فوقيه كمان 2، 1 2. يبقى احنا اشتغلنا كده الاتنين اللي تحت اللي هما من الخمسة، اشتغلت اول 2 منهم وعملت ال4 عمود بتوعهم. طيب الاتنين اللي جايين هما المفروض اللي بشبك فيهم، يعني بشتغل في العمود ده مرتين، والمرتين دول بشبكهم في الجهة التانية. 1 كده العمود خلص، بسحب الحلقة بتاعته لفوق، وهجيب بقى ايه الوحدة التانية اللي انا بشبك فيها. بصوا يا بنات ركزوا معايا، هعدي 1 2 3 4، وفي العمود رقم 5 بنزل تحت حرف الفي بالشكل ده، وبحط معايا كمان الحلقة بتاعتي ايه على الابرة زي ما احنا شايفين، بسحبها من تحت حرف الفي للعمود اللي احنا طبعا رقم 5. هلف الخيط على الابرة واروح في نفس الفراغ الاصفر ده اللي هو الفراغ رقم 3، هشتغل العمود التاني بتاعي. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، بعد ما اشتغلته ارفع الحلقة لفوق، وشايفين العمود اللي بعده اهو الفراغ بتاعه تحت حرف الفي، بدخل وبسحب من تحته الحلقة اللي باللون الاصفر. خلاص كده احنا شبكنا العمودين اللي في المنتصف. خلاص بقى هكمل بقى العمود الاربع اعمدة اللي هم فوق الفراغين اللي جايين بدون تشبيك. يبقى كده ده الفراغ رقم كام يا بنات؟ رقم 4. ادي اول عمود فيه، وتاني عمود الفراغ رقم 5، 1 2. يبقى احنا كده شبكنا الزاوية اللي تحت دي اللي هي تعتبر مقابلة للوحدة دي، وشبكنا كمان العمودين اللي في المنتصف من 10. هنروح دلوقتي المفروض ان انا هعمل الزاوية ايه اللي هي رقم 3. برتفع كام سلسلة عشان اشبكها كمان في المكان اللي في المنتصف ده. وطريقة التشبيك انا كده كده شفتوا الطريقة اللي احنا شبكنا بيها هنا، هي اللي شبكت بيها كل الوحدات بتاعتي. ولما باجي في المنتصف هنا بنزل من نص المكان اللي طبعا اللي هو في وسط الوحدات دوت، وهو ده اللي بسحب منه. طيب دلوقتي احنا هنعمل الزاوية، يعني 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، نسحب شغلنا كده. بصوا بقى الزاوية اللي في النص دي فيها ايه؟ فيها اكتر من واحدة. انا هاجي في المنتصف هنا، الفراغ بتاعي في المنتصف واضح اهو، بدخل بالابرة بتاعتي في المنتصف كده وبسحب الحلقة ايه اللي هي بتاعت الزاوية الرابعة والاخير. كده سحبتها، هعمل بقى الخمسة سلسلة الباقية بتاعتي، 1 2 3 4 5، واروح بقى ايه للوحدة اللي باللون الاصفر بتاعتي. هسيب العمود اللي هو طبعا الفراغ اللي بعد الخمس فراغات اللي اشتغلتهم، واروح للي بعده ابتدي اكون تاني 5 فراغات، كل فراغ فوقيه مرتين. طيب انا هشتغل اول عمود وهسألكم سؤال. الوحدة دي المفروض تكون مقابلة للوحدة دي، اذا انا عندي هنا العمودين اللي في المنتصف من 10 بشبكهم في العمودين اللي في المنتصف من 10 زي ما احنا شايفين. يبقى هشتغل كده اول فراغ في اول عمود خلاص اشتغلناه، هشتغل فيه كمان مرة، يبقى كده 2. الفراغ رقم 2 هشتغل 1 تاني في نفس الفراغ 2. الفراغ بقى رقم 3 هو اللي فيه العمودين اللي بشبك فيهم، لان انا كده اشتغلت 1 2 3 4 على فراغين من تحت كده. 1 نسحب الحلقة كده، بجيب الوحدة اللي هشبك فيها، بعد 1 2 3 4، 1 2 3 4، ورقم 5 بنزل
تحت حرف الفي، اسحب الحلقة بتاعة العمود اللي قصادها على طول من تحتها، والف الخيط على الابرة، وفي نفس الفراغ هدخل اشتغل العمود رقم 2. كده خلصنا العمود، هسحب حلقته لفوق واروح للعمود المقابل ليه على طول، بدخل تحت حرف الفي واسحب الحلقة دي. اكمل بقى المجموعة بتاعتي اللي هم فاضل لي فراغين بشتغل فوقيهم 4 عمود بلفة. الفراغ رقم 4، 1 2 في نفس الفراغ، الفراغ رقم 5 والاخير 1 2 في نفس الفراغ. كده الزاوية بتاعتي الاخيرة لسه ما كونتش، هنشتغلها بقى كام؟ انا لسه بنشبك في الزاوية دي 1 2 3 4 5، وبسحب شغلي لفوق بالشكل ده. بروح بقى للزاوية الاخيرة، تعدي من اليمين تعدي من اليسار لاتنين 1، انت بس بتسيبي 5 هنا و5 هنا، وفي المنتصف بتشتغلي 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 بدخل اسحب الحلقة بتاعتي واكمل ال5 سلسلة الباقيين الناحية التانية 1 2 3 4 5. المرة دي بقى انا مش هروح اشتغل عمود لاني اشتغلته في بداية السطر، هعد 1 2 1 2 3 في تالت سلسلة ارتفاع، بجيب الحلقة الامامية كده وارفع على الابرة الحلقتين اللي وراها والف الخيط واخرج منهم من تحت الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي وبسيب 10 سنتي وببتدي اقص وانضف الشغل بتاعه زي ما احنا شايفين اهو. طبعا كل الاماكن دي بتكون هي كمان زي الزاويه اللي في المنتصف دي. بصوا الزاويه اللي في المنتصف بقت كانها ورده بالشكل ده زي ما احنا شايفين، لان احنا شبكنا كل الزوايا بتاعتنا فيها زي ما احنا شايفين. وحده سهله وبسيطه لكن مميزه وجميله جدا. وكل سنه وانتم طيبين. طبعا هو عيد الام قرب، فاحنا بنبتدي ندي اقتراحات. انت ممكن تعملي منه شال مستطيل جميل جدا لست الكل. كل سنه يا رب وهي طيبه وكل الامهات طيبين. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.